يرحم جدي وجدة كلمتهم شو بتنسامع، يوم صرنا حد وحدة صارت بلد عواجع. والله انا ما بقدر اجار، بقدرش، سامحني، سلام عليكم. بسيطة. على العافية يا جار. اهلين. بعدين معاك يا جار، بحكي معاك انا، ها؟ انت مش سامعني شكلك. شو بدك؟ وانا بقول المي هذا من هيك طلعت منك يا حبيبي. انا من يوم ما سكنت ما شفتش خير منك، شو بدك؟ اسمع لي يا جار، انا السنة الجاي بدي ازرع، بديش الزرع اللي انا بدي ازرعها اكلها في مية غسولك. حبيبي قلت انت بحالك مية غسيل مش مية مجاري. بغض النظر ميتك ما تنزلش في ارضي، ماشي؟ احكي مع البلدية يحطوا لنا ماسورة، يحطوا لنا ماسورة صرف صحي، واللي مش عاجبه يرحل. يا جار يا جار، يعني هذا منطق هذا الحكي؟ لا والله ما منطق. طلع يا جار، شم. جعلك الشيش. شميت؟ جعل هذا ريحة صابوني؟ لا. مجاري يا جار. مجاري. طلع خرب لي الارض هان. بعدين طلع يا جار هان، طلع هان، والله نكون عبال الدنيا، انا نبهت عليه اول مرة بس شكله بفهمش في الحكي. خلاص انا المرة هذه راح اجيبه. طلع هان، طلع. طلع جعل عم تبلع الارض، انا بدي اكل زريعة بطعم المجاري. لا والله ما بدي تروح عليه تنبيهها. الحين ان شاء الله بدي راح انبه عليه. ايوه نبه عليه. وقرص لي اياه قرصة قوية. ان شاء الله ان شاء الله. لكن عليك يا جار. حياك الله يا جار. سلام، حياك الله. خلاص اطفي المي، اطفي المي خلاص، اطفيها. انا بدي اطفيها بس عشانك، مع انه مية الغسيل ما بتاثر على الزراعة. شنو نسوي؟ يعين الله. توكل على الله، سلم على عمي، سلم على عمي. تسلم، حياك الله. يلا بس عشان عمي طفيتها. يلا السلام عليكم. جار متعلف، مع السلامة. هيك خلصنا شغل. وماله مالها مية الغسيل. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك يا جار؟ كويس. شو شايفك زعلان؟ والله معي حق ازعل. وانا معي حق يا جار ازعل. وليش تزعل؟ خربت ارضي يا جار. مية الغسيل ما بتاثر على الزراعة. يا جار انا عمك مان علي وقلبي صافي اتجاهك، انت قلبك صافي اتجاهي. انت في حالك وانا في حالي يا جار. لا هي يا جار بزبطش، انا الليلة عازمك على العشاء. اذا في نصيب. بقول لك عازمك على العشاء يا جار. بس والله يا جار انك زعلتني. لا خلص يا زلمة افردها. بعدين عازمك على شيء بحبه كرشك، لحم قص، سخلات سخلات، فستق. حبيبي يا جار، اي ساعة العشاء؟ على الساعة 7 الليلي. الليلي. خلص يا جار، والله انا قلبي حنون يا جار. بس اسمع يا جار، انا مش حدا يسمعنا لان انت عارف يعني حارتنا و بيننا بيننا يا جار. بس بدي اياك وانت جاي علي تجيب لي معك هالشغلة، بس سر. تفضل يا جار. انا بعرفك حفاظ للسر. عفو عليك. تجيب لي معك 300 شيكل قربة. ماشي نستناك، يلا سلامات. 300 قربة؟ هذه العزومة حساب انا شايف.